تاع المنتخبات الوطنيه، بدليل اننا اقصينا في كل شيء. اليوم رانا يعني امام هذه الحقيقه المره، كل الفئات الشبانيه اقصيت، حتى في الكاس العربيه وجدنا صعوبه هذه في الكاس الالعاب العربيه في الفوز على منتخب السودان، فزنا عليه في الثواني الاخيره، يعني منتخب سوداني متواضع جدا، البلد راه في حرب تقريبا، ولينا نفرحوا بالفوز على عمان، تعادل مع عمان والفوز على لبنان، يعني ما والناس اللي تلعب في la coupe منا يلعبوا coupe d'Afrique تاع les U23. تشوف منتخب مصري، كيفاش المنتخب المصري تاع les U23 تغير تغير وتقول علاش احنا ما عندناش. مالي. منتخب مالي ايضا. entraîneur algérien اللي لعب في المستوى و surtout اللي عنده الشخصيه تاعو. Tout le monde connaît la raison pourquoi, tout le monde على بالهم علاش، و certains اللي يتحطوا parce que c'est شغل porte-manteau، انا هذوك ما يحطوهم شي ناس اللي حكموا ال football، parce que انت قلت par جماعه حكموا football، ماشي كاين واحد trois peut-être sectes ولا سميها كيما حبيت اللي هم حاكمين ال football هذا. اللوبي يعني. هما اللي هم حاكمين ال football، نحيه منا، دخلوا منا، حطوا ليها ويدور ليها في ال club منا وكذا ويا رايحه، c'est comme ça. وين ولا حق ال football؟ هذه عنتر يحيى عنده الحق. Mais علاش حنا ما نكوبيوش على الجميع او la logique هي انه اللاعبين السابقين واللي عندهم تانيك des diplômes، لانه هضره زوج ما عندهمش diplôme، même عندهم les diplômes، علاه ماشي هما اللي محاكمين مختلف الفئات الشبانيه تاع المنتخبات الوطنيه، بدليل اننا اقصينا في كل شيء. اليوم رانا يعني امام هذه الحقيقه المره، كل الفئات الشبانيه اقصيت، حتى في الكاس العربيه وجدنا صعوبه هذه في الكاس الالعاب العربيه في الفوز على منتخب السودان، فزنا عليه في الثواني الاخيره، يعني منتخب سوداني متواضع جدا، البلد راه في حرب تقريبا، ولينا نفرحوا بالفوز على عمان، تعادل مع عمان والفوز على لبنان، يعني ما والناس اللي تلعب في la coupe منا يلعبوا coupe d'Afrique تاع les U23. تشوف منتخب مصري، كيفاش المنتخب المصري تاع les U23 تغير تغير وتقول علاش احنا ما عندناش. مالي. منتخب مالي ايضا. والله غير نقول لك بكل صراحه، معليش، بكل صراحه مزيان ما تاهلناش la coupe d'Afrique des U23، هذيك مستوى عالي بزاف. نقول لك بك ونعطيها عليه، ما عندناش مستوى عالي، ما نقدروش يكون عندنا. ما عندكش. نقول لك وخلي نروح عليه على اللي قلت، المدربين تاع الفئات الشبانيه. نعم. تعرف انت الفئات الشبانيه رضوان، الشبان هذوما لما تجيبوا لهم مدرب راهم يديروا بحوث، يعرفوا شكون هذا المدرب. اذا جبت لهم واحد اللي عنده كاريزما، مدرب عنتر يحيى ولا اللاعبين اللي لعبوا يعني يفرحوا به، ولكن لما تجيب لهم مدربين مغمورين يعني ما مش حتى ما عندهمش الأول. ما عندهم لا تاريخ في البطوله، في الفريق تاعهم، لا في المنتخب الوطني، ما راحش يعملوا هاد اللاعبين هذوما. ها. رضوان، شوف، نولي لك، نعاود نكمل في السياق تاع محمد. انا la dernière fois قلت لك علاش ما استفادوش من لاعبين كيما هادو. دوك نهضروا logique، احنا لاعبين كيما نلعب في البطوله الوطنيه، تكومباريني مع عنتر يحيى اللي لعب في بطوله اوروبيه، نحب ولا نكره. لعب في المانيا وفي فرنسا. شوف، يكون عنده خبره، عنده vécu عليك، يشوف امورات اللي ما نشوفهمش حنا. في الجزائر ماشي نقدر نحكم فريق، فهمت؟ نقدر نحكم فريق، نقدر زعما نقرا، نقدر كذا، بصح هو joueur يلعب في l'Europe، يعرف خير منك. Le vécu هذاك. Le vécu يلعب في، اسمع، حنايا ما كاش، حنا رضوان حنا vestiaire ما عندكش، تروح كاين دوكا des stades vestiaire تدخل تخاف. صح. تخاف. علاش؟ انا la dernière fois مع علي كي قلت له نستفادوا منهم هادو، ces exemples، بوقرا جا، بوقرا تحمرك دير les preuves ديالو، malgré tout une équipe تاع les locaux كدا دار فريق. حق النهائي. الحق النهائي، فاز بالبطوله العربيه، كانت عنده احنا لمسه. ماناش نحكوا على اللي داروا les preuves، انا نحكوا على اللي لا لا، ما فهمتنيش اللي ما ويزيدوا يتحطوا ثاني. انا ماذا بيا، قلتها لك، نظل نقولها لك، نجيبوا des joueurs اللي لعبوا، اللي عندهم خبره، لعبوا coupe du monde، عندهم شوف لعبوا انت coupe d'Afrique. شوف انت الان اخر بطوله لفريق شبيبه القبائل، اخر بطوله. 2008. 2008. موسى صايب. 2008. موسى صايب. كان موسى صايب. ما عنده حتى ديبلوم. اين هو موسى صايب؟ بدون اي دبلوم، اين هو موسى صايب؟ الجزائر لا تستفيد من موسى صايب لحد الان، ورانا نسمعوا بعض الاسماء باش يحكموا في JSK اللي اكل عليهم الدهر وشرب، يعني جستوا على JSK، جستوا على la fédération، جستوا على les clubs، جستوا على الدنيا كامل، ومازال حابين يزيدوا يتحكموا. واحد كيما موسى صايب بال vécu تاعو، لعب في اوروبا. لعب في توتنهام، لعب في دا doublé في فرنسا مع جيرو، عمل مع فالونس. مدرب كبير. فالونس. لعب في فالونس ايضا. بصح حبيت نسقسيك رضوان، هاد اللاعبين هادوما اللي لعبوا haut niveau، علاش مالا علاش نجيبوهم للجزائر؟ باش يستفادوا منهم. Bien sûr. Parce que عندهم خبره. Bien sûr. عاشوا مع مدربين كبار. اسمع، كي يجيبوهم لهنا عنده يجيب لك les plus. Bien sûr. علاش انا قلت لك هاد اللاعبين لازم يستفادوا منهم. انت تجيب لي كما قال لك محمد مدرب مغمورين، ما عنده jamais راح l'Afrique، jamais لعب في l'Afrique. كيفاش كيفاش يكون عندك الخبره؟ كيفاش يكون عندك اللمسة تاعك؟ كيفاش تتكلم مع اللاعبين؟ كيفاش تبريباريهم؟ انت ما عادش هذيك الوضعية هذيك. انا والله حبيت نعاود نولي عليه بسؤال اخر. يعني البعض يقول بلي انت تقول منذ قليل، قلت اللاعبين هما اللي يديروا l'entraîneur، mais في نفس الوقت حنا نقولوا علاش ما نجيبوش هاد les joueurs، les entraîneurs، les anciens joueurs ولا les footballeurs اللي عندهم le vécu كما قال امين ومحمد، اللي يقدروا يجيبوا لك le plus. ولكن البعض الاخر يقول لك المدربين اللي ما نجحوش، المغمورين هذو اللي انا نقولوا عليهم ما عندهمش المستوى، يقول لك لانه بطولتكم ضعيفة ولانه ما عندكمش لاعبين في الجزائر. معناتها تجيب لهم ancien joueur ولا عنده ال vécu ولا ما عندوش، جيب له عنتر يحيى ولا جيب له صيفي ولا جيب له بوقره ولا جيب له اي واحد، ما يقدرش يعطيك le plus لانه فاقد الشيء لا يعطيه. انتم البطولة تاعكم ضعيفه. رضوان شحال يعرف يدريبلي. ما لعبش milieu terrain. ما يعرفش. ما لعبش. كان لعب milieu terrain يدريبلي كيما راهو. ما يدريبليش كيما انت، مستحيل. إيه، روح بكره. مستحيل. نبداو كيما تقول انت، البطولة تاعك ضعيفه. هادو اللي لعبوا football في القمه، اللي هم حاسدينهم ويغيروا منهم الناس، هادو كي تجيبهم ماشي باش يدير لك فريق، باش ينظم لك ال football تاعك، باش يورغانيزي لك الفوضى تاعك، ينحي الفوضى وينظم لك في كرة القدم، باش تغربل، باش يخرجوا رجال كمدربين، كلاعبين. ريح tranquille، ريح. فهمتني؟ هادو هما اللي لازم يكونوا هاد الناس هادو، فهمني؟ تاخذ اي مدرب في العالم، وهضرتها وزد نعاودها لك، غوارديولا première année تاعو ما دارش équipe، قعد سنة ويحوس اللاعبين ويخدمهم le schéma tactique تاعو، من بعد باش بدا يجوز على الغاشي كاع يتيك، فهمني؟ كي جاب اللاعبين اللي لازم وحط شخصيته تاعو، قاعدة اللعب تاعو، واللي ولا يدي كل شيء، فهمني؟ Donc c'est les joueurs. انت تتكلم على علاش هم جاوبوا صغار، ولكن انا نقول question صغيرة بك. لا لا لا، محمد لا حب يخدم لا هذا غدوه يخدموش. حاكمين علاش السرك هذاك اللي يوريونا خطرت في les films هذوك تاع جاي ملهي وكذا، حاكمينه هكذا. علاش ما كاش les footballeurs؟ هل DTN ما فيها footballeur مدة سنوات؟ ما كاش. ما كاش. هل fédération فيها مجموعة من footballeurs؟ ما كاش. هل assemblée générale فيها quelques footballeurs اللي دافعوا على الكره الجزائرية وعلى هذا البلد؟ ما كاش. Déjà collège technique ما كاش. ما كاش، ما كاش. القانون يمنع الفيدرالية ان تتاسس لو كان ما يكونش بعد انتخابها عندها شهرين او 3 اشهر، لازم دير collège technique. ال collège technique ما كانش في la fédération. Donc la raison هذه هي، ما تنجمش تافونسي. تحط الاموال، ممكن تدي titre هكذا كود، مش عارف انا اسمه اللي وري لي واحد اللي كان امن راح يدي Coupe d'Afrique. ما كاش، ما كاش اللي كان مأمن، اللي يقول لك انا oui كنت مأمن. ما كاش، ما كاش، ما كاش. Football هذا هو، ربح مع l'équipe تاع الملكي هذيك، من تما بانت لهم، والحمد لله اللي نجحوا وداوها. C'est tout. Est-ce que l'USMA avec هاد la Coupe d'Afrique عم عرفوا واش هي، ودركا je suis sûr qu'ils vont recruter quelques joueurs يرونفورسيو، est-ce que العام الجاي تدي la Champions League؟ نشوفوا ان شاء الله. La Coupe d'Afrique تلعب la CAF. La CAF، même la CAF اللي ضعيفة على Champions League، on va voir ولا تديها، ونتمنى لهم ان شاء الله يديوها. Mais le football يا سي رضوان، le football قداو عليه، خلاص قداو عليه. ولا كما قال سليم مناد سليم، c'est صح اللي قال لك ولا business. Business من الفوق للتحت. من الفوق للتحت. كي يولي مدرب يبلاسي les joueurs تاعو، يحط هو يحب يحطهم في الخارج، c'est du chantage. C'est vrai. حرام، حرام في دين الاسلام. حرام le chantage, il est pire que d'autres péchés. يروحوا يحطوا des joueurs ويدوا معاهم اموال. يعني يقول لك alors شوف ال football s'ils veulent يتسقم لازم un jour يديروا rapport ديروه قد هكذا وتعطيه للمسؤولين. لا حبيت تنقي وتولي تلعب par rapport لهاد الملاعب, par rapport la grandeur de ce pays, oui, ولا بهذا ال bricolage, oui, تنجم. اليوم ما دات مع la Coupe d'Afrique ممكن CRB, ممكن سطيف dans ولا l'MCO ممكن كذا, mais الناس ما حبتش توزن بين le football professionnel et le football فوضى. كاين زوج هم هكذايا, الناس ما حبتش تشوف لهذا الشيء هذا, ولهذا الله يسهل على كل واحد. خلينا نختموا مع امين اكساس, شحال يضيف باش انت posé ت question اللي قلت له est-ce que كي نجيبوا زعما soi-disant زعما عنتر يحيى est-ce que ينجحوا ولا لا, parce que بطولات ضعيفه. إيه، يقول لك ضعيفه, يقول لك ما نجيبوا هاد اللاعبين معليش. اللي ما عطيتلهمش la chance. كاينين preuve, بوقرة جا واش حكم l'équipe locale. هكذا تقول لي دا Coupe d'Arabe, كاين équipe تاع les joueurs من ال A. معليش دا. دا. parce que الخير كانوا فيهم ال A, تونس كانوا ال A, مصر. وراح finale خسر par les penaltys, كان قادر يديها كما خسرها كما كان قادر يديها. معناتها malgré tout بالامكانيات, ماشي بالامكانيات، الامكانيات اللاعبين شغل par rapport les autres زعما pays ولا صح ضعاف, mais الحق يسمى معناتها الخدمه ديالو كيفاش يستعمل، كيفاش خدم الفريق، كيفاش خدم في الفريق، تحب ولا تكره parcours positif. نقول لك حاجه، والله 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 ثلاث.